Salam alaikum, اسمي بنعقلة Ferial, j'ai 17 ans, créatrice de bijoux, fondatrice de la marque Snesli. C'est une marque de bijoux fantasy. Je crée chaque pièce des matériaux que je trouve sur le marché. حابة نجيب عفسة جديدة, genre ajouter une touche de modernité في le domaine هذا en Algérie. Alors المرحلة تاعي في السويام كي كنت نبيعيتو, au début كنت نعطي des prix au pif, mais c'était au pif. نشري عفسة genre تسقى لي غالية ونروح نبيعها juste باش نبيعها. هذه c'était enfin première غلطة تاعي اللي درتها في السويام. وثانيت منها عرفت باللي en fait les créations اللي نديرهم genre ils ont de la valeur. شابين انا في بالي نو genre c'est ça va ماشي دي شابين ومن بعد حتى لي جون enfin اللي يقراو معايا تبدا يقولوا لي وي سي جولي اسكو انت تخدميهم اسكو صح انت راكي تبيعي فيهم ايتو. جافي بلوس كونفيونس ان موا. زيد لك حاجه اون بلوس كي تكون عندك هكا حرفه ولا كيفاش بديت لا مارك. كنت قاعده نخدم نسقم في ديكولي تاع مامير حتى جات عندي مسا قالت لي وعلاش ما تبداش تحطي تي كرياسيون حلي ان كونت انستغرام tu le partages. قلت لها وي pourquoi pas c'est une bonne idée. رحت انا مون فرير رحنا بدينا نصوروا لو بروميير ارتيكل تاعي كاع سيتي دي بوكل دوغاي. صورتهم انا دايره في بالي بلي فوالا غير نصورهم جوغ يبداو يجوني لي كومونديت. سيتي هذاك اللي كنت بديت صافي شخصات لي لا ديسيبسيون هكا قلت ولاش حتى واحد ما جاني. سيتي خلاص سيتي هذاك لو فوا لي ديبي. الوغ او ديبي سيتي با سنسلي سيتي مي جولي براسلي. كنت نخدم بلوس دي براسلي كنت نشوف روحي كثر في هذا لو دومين. ومن بعد بداو الناس يعرفوني بالكونسيبت هذا مي جولي براسلي. بداو يقولوا فوالا سي لقاو شافوا بلي سي كالكو شوز دو نوفو لو دومين هذايا. Après me بداو يعرفوني الناس et tout, j'ai décidé نبدل le nom de la marque ونرجعو سنسلي. Pourquoi سنسلي؟ parce que كنت حابة نوري mon identité algérienne. ما كنتش حابة الناس كي يدخلوا يقولوا capable هذه c'est une marque française. كنت حابة نبينها بلي c'est une marque algérienne. J'ai découvert plein de trucs ما كنتش نعرفهم على هذا le domaine كاع. اكتسبت des techniques باش نخدم في هذا le domaine. بديت هكاك برك parce qu'au début كنت حابة برك je présente mes créations sur Instagram. هذا واش كنت حابة. C'était pas على أساس une marque ولا genre نديرها un projet. Non, pas du tout. Au début تعلمت مع روحي ما كنتش نعرف واش نكتب في يوتيوب. صافي كنت نستعمل ابوبري نشوف كومون سا مارش. ومن بعد بديت نحاول سور يوتيوب. حاولت جي تروفي بلان تشان سورتو لي امريكان هما اللي كانوا يوروا لي كيفاش نقدر جو راسومبل كيفاش جو فوالا كومون سا فونكسيون. سي بلوس هو مون بير هو اللي كان يعاوني كان يديني نشوف وين نقدر نلقى تو الماتيريال. وثاني تيافي دي زامي ثاني اللي عاونوني بزاف كانوا يقولوا لي فوالا جور كملي مالغري صعيبه au début مي تكملي تو. نهار جاتني بروميير كليونت كنت بزاف فرحانه. جوست هذيك جور كاين عبد autre que ma famille ولا mes amis il a approuvé mes créations. هذيك اللي j'étais vraiment contente. كنا كي بدا الكونفينمون كنت بديت لا مارك سيتي كي كنا في الوسط تاع الكونفينمون اللي جاتني ليدي باش نبدا لا مارك. و جي بروفيتي طونك ما كاش قرايه ما كاش سيتي با سور غدا ندخلوا هذا العام ولا لا. قلت فوالا نبدا هذا البروجي. ودوكا كي دخلنا غير كيما فان سيتي لا رونتري اوفيسيال تماك اللي بدات الحاله شويه تتزير باسكو جافي با ترو طون نخدم لي كوموند ونقرا. درت ان بروغرام بور ايكيليبري ما بين قرايتي والخدمه تاعي en même temps. انا شاني ندير لوكا سي اون باسيون مي عندي ثاني قرايتي اللي تري بريوريتير عندي اكثر من الخدمه. مي بارون قالوا لي شرط عليا افون الخدمه كاين القرايه. لا ريوسيت سكولير ثاني تري امبورطون اكثر من لا ريوسيت باسيونيل. ابروبو دو ماتيريال اللي نخدم به سا ديبون. نلقاه في دي ميرسوري نحوس عليه. كاين جور او ديبي سيتي تري ديفيسيل باش نلقى ماتيريال باسكو سورتو ان ماتيريال دو كاليتي باسكو ديبي كانوا يقولوا لي يبيعوه لي على اساس انه ما يحولش ولا على اساس دو لا بون كاليتي. وبعد يبعثوا لي دي كليونط ولا يقولوا لي فوالا وحالنا فوالا وصرالو هكايا. صافي كو ديبي سيتي لا دوش فواد. ابري بشويه تعلمت لازم انا جو تيست لا كاليتي دو مي برودوي قبل ما نبيعهم. علاش اسكو سي فاسيل دو تروفي الماتيريال ولا لا. لازم تحوسي لازم تحوسي وتسقسي. ما كاش عفسه تجي بالساهل. كل واحد فينا عنده عفسه خاصه به لمسه يقدر ياجوتيها في لو دومين اللي يعجبو في سا باسيون. مالوغوزمون نشوفوا باللي في نوتر سوسيتي الجيريان لي زادولت يحقروا بزاف صغار ابروبو كي يشوفوهم باللي فوالا عندهم حرفه ولا يقولوا عليهم باللي انت دير هذه او انت تعرف دير هكا جوغ يحقروهم. الوغ كو اون فات سي العكس. لو كان تعاونهم تو دي سوتيان تمد لهم انت يقدروا يديروا عفايس اللي الكبار ما يديروهمش. ان شاء الله في الفيتور انا حابه يكون عندي مون بتي ماغازان يكون با فورسيمون كبير ولا نو يكون ان بتي ماغازان فيه توت مي كرياسيون يكون في المستوى تاع لي ماغازان كونو تاع لي بيجوتري كيما ايام اكسيتيرا. طونك انا ما لقيتش لي فورماسيون ما لقيتش فين ندير لي فورماسيون مالغري حوبست سوا سيتي ترو شير سوا سيتي با بوسيبل. انا حابه ان شاء الله في الفيتور انا اللي نولي ندير لي فورماسيون البنات يبداو يتعلموا عندي. نولي نوري لهم لا باز كيفاش تقدري تو كري طون بيجو كيفاش انت كونفيكسيون لو بيجو تاعك. انا حابه نشكر كاع العباد اللي عاونوني كاع العباد اللي كانوا يزيتي ان سوتيان مورال بور موا. انا حابه نشكر مون بير ما فامي كاع اللي عاونوني. انا حابه ثاني نشكر كاع بنت درت معايا كولابوراسيون وكانت معايا تري جونتي الا دوني دو لا فالور مالغري ما كنتش معروفه بزاف. حابه نشكر مون بتي فرير ثاني انيس اللي كان فريمون عاوني بزاف لي فوتو
في لا كونسيبسيون دو مون لوغو. ما سور اللي هي اللي مدت لي ليدي او ديبي ودارت لي كوراج باش نكمل. اي لو كوتي ارتستيك سيتي بلوس ما مير. دو يعطيها الصحه. ميرسي بوكو و فوالا. هذا كاع على جال حبة بينتو. حبة كاوكاو محمصة مغطية بواحد الشوكولا شحال بنينة. بينتو بنا واحد ما يقدر يصبر عليها. للجودة اسم دزيرية.